السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم شكل سداسي الزهرة الأفريقية لعمل شال مستطيل أو بطانية بيبي أو مفرش سرير. ممكن نكون منها كمان شنطة أو نكون منها كوفية، وكمان ممكن نكون منها مفرش للسفرة. أتمنى وحدتنا النهاردة أو فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي نشتغل بخيط صوف متوسط سمك، ده بيكون سمك الخيط معانا، مع إبرة رقم 3.5 مليمتر أو 3.75 مليمتر. وحدتنا احنا ممكن نكونها بشكل سداسي وممكن نكونها كمان بشكل 8 أضلاع. هتفرق في حاجة واحدة بس بسيطة، في عدد الغرز اللي بنبتديها في البداية. يعني أنا لو عايزاها بشكل سداسي هشتغلها من 12 غرزة في البداية، ما بين كل غرزتين عمود باخد سلسلة مسافة، لكن العدد في السطر الأول كله بيكون معايا 12 غرزة عمود. طيب يا رندا، لو احنا عايزين نشغلها بشكل من 8 أضلاع هتشغليها من 16 عمود، بحيث ان انت في النهاية طبعا بنقسم كل ما بين كل عمودين وعمودين بيكون عندي ايه في سلسلة. في السلسلة دي ببتدي اشتغل الزاوية بتاعتي، وبيكون عندي لو انا بشتغلها على 12 هيكون عندي 6 ورقات للزهرة، لو بشتغلها على 16 هيكون عندي 8 ورقات للزهرة. بنشتغل فيها مجموعة كبيرة جدا من الألوان. طبعا مع انك يكون عندك اللون الاخير بس او السطر الاخير لوحدتك بيكون لون موحد للمفرش كله او للشال كله او للقطعة اللي بتشتغليها ايا كانت. يعني بتقدري تشتغلي، ممكن تشتغلي ببقايا الخيوط داخل الزهرة نفسها وتكوني اكبر كم ممكن من الزهرات. بتشتغلي سطر 2 3 4 لغاية ما تخلصيهم، وفي السطر رقم 5 ده اللي بنبتدي نشغله في الوحدة الأولى بشكل كامل، لكن في بقية الوحدات بنبتدي نشبك مع الوحدات التانية. يعني تقدري تشغلي الوحدات كلها اللي محتاجها المفرش أو البطانية أو الشال لغاية ما توصلي للسطر رقم 4 وتركنيها لغاية طبعا ما تبتدي تشتغلي بقى السطر الأخير، وتبتدي تشتغلي السطر الأخير لكل وحداتك، أو تشغلي السطر الخامس كمان. اللي بالنسبة للبنات اللي ما بيحبوش طريقة التشبيك بالكروشيه وبتكون صعبة عليهم، على الرغم ان احنا عندنا اكتر من 10 فيديوهات على القناة. البنات اللي حابين طبعا يراجعوا كل فيديوهات التشبيك موجودة على القناة، اكتر من 10 طرق للتشبيك وكلهم اسهل من بعض. اللي يحب يراجعهم طبعا انا اتمنى ان هو تنول اعجابكم. ببتدي بتشغلي الوحدة كلها لغاية السطر الاخير، وبعد كده بتبتدي بالخيط والابرة تبتدي تخيطيهم مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. وزي ما قلنا مع بعض بنشتغل بأكبر كم ممكن من الألوان، ما عدا السطر الأخير بيكون سطر موحد معايا باللون واحد مع كل الوحدات. بسيب مسافة من الخيط وابتدي ألف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة أسحب الخيط وأخرج طرف الخيط بشده بقى في عقدة بداية. هستخدم داخل الزهرة لون 2 3، بيكونوا 3 ألوان داخل الزهرة نفسها، واللون الأخير ده بيكون رقم 4 اللي أنا بشتغل بيه السطر الأخير وبيكون عندي للتشبيك. أنا طبعا هنا شغلة بلون مختلف، لكن أنا مجرد تبديل ألوان، لكن انتوا بتشغلوا المفرش كله السطر الأخير بلون واحد. هبتدي أشتغل 4 سلسلة. بسم الله الرحمن الرحيم. عشان أشغل سلسلة بيكون معايا حلقة، بلف خيط وأخرج منها 1 2 3 4. هسيب الثلاث سلاسل الأخيرة واروح لأول غرزة اشتغلتها في الحلقة الأمامية، بدخل واضيف معايا كمان خيط البداية، أسحب الخيط وأخرج من كل الحلقات اللي على الإبرة بغرزة منزلقة. زي ما قلنا مع بعض، لو انت حابة تخليه شكل من 8 أضلاع هتشتغلي 16 غرزة عمود بلفة، ما بين كل 2 و2 بتاخدي سلسلة مسافة. طيب لو احنا حابين نشغله شكل سداسي زي اللي هنشغله مع بعض النهاردة بنشتغل 12 عمود، ما بين كل 2 عمود باخد سلسلة مسافة. يعني نقدر نشغله بأي عدد أضلاع احنا حابينه. هرتفع سلسلتين، بسم الله 1 2، وهعتبرهم بس مجرد سلسلتين ارتفاع وتتجاهليهم تماما من العدد، مش هيكون معاهم اي تأثير معاكي في العدد. وابتدي اشتغل اول 2 عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود؟ بيكون معايا على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين، بدخل فراغي هسحب الخيط وهخرج معايا كده على الابرة 3 حلقات، هلف خيط واخرج من حلقتين، بقوا 2 هلف خيط واخرج من حلقتين. عندي تاني في موديل تاني بنفس طريقة طبعا وحدة الزهرة الأفريقية، مع اختلاف السطر الأول بيكون بغرزة الكلاستر. إن شاء الله في فيديو تاني هشرحه لكم، لأني أنا عارفة إن كتير منكم طلب مني الزهرة دي وحبينا إن احنا نعمل بيها أكتر من حاجة. عينيا الاتنين كده، عمود 2، وبعد كل 2 عمود باخد سلسلة مسافة، أرجع تاني في نفس الفراغ 1 2، وبعد كل 2 عمود باخد سلسلة، وهكذا لغاية ما اكون 6 مجموعات، كل مجموعة فيهم بتكون فيها 2 عمود بلف.
رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر كده بقى معايا 2 4 6 8 10 12 غرزة عمود بلفة. ما بين كل 2 و2 بناخد سلسلة مسافة. اخر سلسلة اشتغلتها بعدها بروح لاول عمود، السلسلتين نتجاهلهم لهم تماما، بروح لاول عمود اشتغلته، ولو لسه خيط البداية بضيفه معايا، ابتدي اسحب بغرزة منزلقة واقفل السطر ايه زي ما احنا شايفين. المرحلة اللي جاية هبتدي اشتغل داخل السلاسل، فمش هشتغل على الاعمدة، بمشي بمنزلقة كمان، وببتدي في المرحلة دي اغير اللون قبل ما اوصل لمكان السلسلة. هقفل عقدة بداية واسحب الخيط الجديد من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بالشكل ده. لو لسه خيط البداية معايا بخليه معايا في ظهر ايه الشغل، وابتدي امشي بمنزلقة كمان لغاية السلسلة. داخل السلسلة هبتدي اشتغل 2 عمود سلسلة، 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، برتفع سلسلتين 1 2، وزي ما قلنا بنعتبرهم بس السلاسل ارتفاع فقط لا غير، وارجع اشتغل 2 عمود 1 2 سلسلة، وكمان مرة في نفس الفراغ 2 عمود بلفة 1 2 زي ما احنا شايفين. هبتدي اسيب العمودين اللي بعديهم من فوق، مش هاخد اي سلاسل، ما باخدش سلاسل غير في وسط ايه العمودين، وسلسله عمودين سلسله عمودين تمام. لكن بعد ما خلصت الزاويه دي هلف الخيط على طول مباشره على الابره، بسيب العمودين واروح للسلسله اللي كنت واخداها تحت يا بنات، وابتدي اشتغل فيها عمودين سلسله عمودين 1 2 سلسله واحده، كمان مره في نفس الفراغ 1 2، وهكذا فوق كل سلسلة بتقابلني بسيب العمودين وبروح فوق السلسلة اشتغل عمودين سلسلة عمودين، وهكذا حتى نصل الى نهاية الراوند. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين وما بناخدش اي سلاسل مسافة ما بين كل مجموعة ومجموعة، سلسلة بس بتكون داخل المكان اللي فيه عمودين سلسلة عمودين. هروح بعد ما خلصت اخر عمودين لاول عمود اشتغلته، بدخل فوقيه وبستمر السطر اللي جاي بنفس اللون اللي هو اللون التاني، امشي بمنزلقة لغاية السلسلة اللي في منتصف الأعمدة، اللي هنا عندي عمودين سلسلة عمودين، بمشي بمنزلقة لغاية ما وصلت للسلسلة. داخل السلسلة ببتدي اشتغل في نفس الفراغ 7 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ، ومفيش اي سلاسل مسافة خلاص السطر ده، سلسلتين ارتفاع، وببتدي اشتغل داخل السلسلة اللي تحت 1 2 3 4 5 6 7. ارجع مباشرة الف الخيط على الابرة، بسيب العمودين دول والعمودين دول واروح فوق السلسلة، ارجع اكون تاني 7 عمود، وهكذا فوق كل سلسلة بتقابلني بشتغل 7 عمود بلف. رجعت لكم تاني، وكده في المجموعة الاخيرة اشتغلت 1 2 3 4 5 6، رقم 7 هنشغله مع بعض ونبتدي نغير اللون. بلف الخيط وبدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، المرة دي هسيب بقى الحلقتين دول واجيب اللون الجديد، اقفل عقدة بداية وابتدي اسحب بقى الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين اللي عندي على الابرة، وخيط اللي هو باللون المستردة ببتدي اسحب بالشكل دوت عشان اظبط طول العمود معي. هروح لاول غرزة اشتغلتها واضيف الواني كلها اللي انا ما بشتغلش بيها في الخلف بالشكل ده، وبعد كده ببتدي اقفل بغرزة منزلقة. كده قفلنا السطر الاخير عندي، قفلت اخر غرزة وفي نفس الوقت اضفت اللون الجديد. هبتدي في السطر ده اشتغل بغرزة الحشو وغرزة العمود بلفة الساقطة، هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، بدخل فوق اول فراغ عندي، ابتدي اشتغل غرزة حشو. ازاي بشتغلها؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا على الابرة حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم كده 2، على كل عمود بلفة بيقابلني بشغل غرزة حشو واحدة، 3 4 5 6 7. طيب وصلنا للمكان هنا يا بنات اللي هو بيكون عندي فيه فراغ ما بين المجموعة دي والمجموعة دي، وتحته كمان فيه فراغ ما بين المجموعة دي والمجموعة دي. عايزة ابتدي اشتغل العمود الساقط، هشتغله فين؟ هشتغله في الفراغ هنا؟ لا، هنزل في الفراغ اللي تحت هنا ما بين المجموعتين وابتدي اشتغل العمود الساقط. ازاي بشتغله؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة، هسيب بقى الفراغ ده وهنزل الفراغ اللي تحته، اسحب من الخلف الخيط واخرج.
اسحبي الخيط شويه كده لغايه فوق، لغايه ما توصلي للارتفاع اللي انت واقفه عنده. بعد كده لف الخيط واخرجي من حلقتين، اتبقى 2 هنلف الخيط ونخرج منهم زي ما احنا شايفين. ارجع وانا واقفه في نفس الارتفاع، عندي هنا اول غرزه حشو على العمود هنا. هتبصوا تلاقوا حرف الفي للعمود مختفي شويه تحت العمود اللي اشتغلناه، لا تخريه شويه وابتدي اشتغليه على العمود. 1 حشو، 2، 3، 4، 5، 6، 7. بعد ما خلصنا السبعة ارجع تاني عمود ساقط في الفراغ اللي تحت، وبكرر السطر كله لغاية ما اوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني كده بعد ما خلصت السطر بتاعي زي ما احنا شايفين، وخلصت اخر غرزة اللي هي كانت عمود ساقط. بروح لاول غرزة حشو اشتغلتها واقفل بغرزة منزلقة، وابتدي اضيف اللون الجديد اللي بيكون موحد معايا على كل الوحدات للمفرش او للقطعة اللي بتشتغلي. بسحب اللون الجديد بالشكل ده، وببتدي اشتغل سلسلة واشتغل فوق كل غرزة غرزة حشو كده. 1، 2. كده اشتغلنا 2 غرزة حشو. تمام يا بنات؟ من السبعة هاخد سلسلة بعد الاتنين، هسيب تحتهم فراغ واروح للي بعدها على طول ابتدي اشتغل فيها 2 حشو سلسلة، 2 حشو في نفس الفراغ. 1 وارجع تاني في نفس الفراغ، 2، وبعد كده سلسلة وارجع تاني في نفس الفراغ، 1 وكمان مرة 2. اذا اشتغلنا في الغرزة دي 4 غرزة حشو، 2 سلسلة، 2. هرجع اخد سلسلة مسافة، هسيب تحتها فراغ واشتغل ايه الفراغين اللي بعدهم 2 حشو. 1، 2. فوق العمود الساقط باخد سلسلة مسافة وبسيبه ما بشتغلش فيها. هروح بعد كده للسبعة، نبتدي نعد تاني. 1، 2، واخد سلسلة هسيب تحتها فراغ واروح للي بعدها اشتغل 2 حشو سلسلة، 2 حشو في نفس الفراغ كده. 1، 2، سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ، 1 كمان مرة، 2. زي ما احنا شايفين بالشكل ده. سلسلة هسيب تحتها فراغ واروح اشتغل 2 حشو، 1، 2. ارجع سلسلة اسيب العمود الساقط واشتغل 1، 2. اخد سلسلة وابتدي اشتغل، هسيب تحت سلسلة فراغ واروح اشتغل ايه هنا زي ما احنا شايفين. طيب عايزين نبتدي نشبك. انت قلتي يا رندا ان احنا بنبتدي نشبك في السطر الاخير. تمام. بشتغل بقى هنا عندي الزاوية دي هشتغل فيها حشو 2، وبدل ما كنت باخد سلسلة لا مش هاخدها، هجيب بقى الوحدة التانية المقابلة ليا وارفع خيطي لفوق واجيب الوحدة كده، ده ظهر الوحدة والوش الناحية التانية. هاجي من عند زاوية، انا كده كده عند زاوية اهي، باجي من عند زاوية بنزل دول. طبعا عندي هنا المكان اللي فيه السلسلة، من تحت السلسلة بنزل اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابرة حلقتين عفوا، بلف الخيط واخرج منها. ارجع تاني للمكان اللي انا بشتغل فيه 2 حشو كمان، بشتغل 1، 2. نرجع بدل ما هاخد سلسلة هسيب فراغ عندي من هنا، وهروح بقى انا هسيب الحشو الاتنين حشو دول وانزل من تحت السلسلة دي اسحب بغرزة حشو بالشكل ده. هسيب الفراغ اللي هنا ده واروح اشتغل 1، 2 حشو. بدل ما كنت باخد سلسلة فوق العمود الساقط مش هاخدها، هروح بقى للسلسلة اللي هنا اللي فوق العمود الساقط اللي هناك، اشغل من تحتها غرزة حشو كده او من فوقيها غرزة حشو، وارجع اسيب طبعا العمود الساقط ماليش علاقة بيه، وارجع اشتغل 2 حشو هنا كده. 1، 2. بدل ما هاخد سلسلة واسيب تحتها فراغ بسيب الفراغ تمام، لكن بروح للفراغ اللي ورا واسحب الخيط واخرج معايا حلقتين هعمل بيهم غرزة حشو زي ما احنا شايفين، الف الخيط واخرج منهم. وارجع من الناحية دي الوحدة اللي عندي هنا بسيب السلسلة دي عفوا الغرزة دي واروح اشتغل هنا 1، 2 غرزة حشو. بدل ما كنت باخد سلسلة في وسطهم لا مش هاخد سلسلة، واروح هنا ووسط الحشو حشو بعد كده سلسلة، هدخل انزل اعمل غرزة حشو منزلق بالشكل ده او غرزة منزلقة لو حابين، وارجع تاني لزاويتي اللي انا بشتغلها واشتغل 1، 2 حشو زي ما احنا شايفين. وطبعا طريقة التشبيك بتكون بالشكل دوت. لو انت طبعا لازم زي ما قلت لكم يكون اخر سطر موحد ما بين كل الوحدات. زي ما احنا شايفين بتكون الوحدة جميلة جدا ومميزة، وكمان السطر الاخير سيمبل وبسيط جدا ورقيق زي ما احنا شايفين. وطريقة التشبيك كمان طريقة جديدة ومميزة ومش متعبة خالص وكمان مش صعبة.
طيب انا كده ما عنديش وحدات اشبك فيها، خلاص بقى ببتدي ارتفع سلسلة، بسيب تحتها فراغ واشتغل 2 حشو، 1 2، واخد سلسلة فوق العمود واسيبه، واشتغل بعد منه 1 2 سلسلة، هسيب تحتها فراغ واروح اشتغل بقى هنا دي زاوية، يعني 1 2 سلسلة كمان في نفس الفراغ، 1 2، ارجع اخد سلسلة اسيب تحتها فراغ، وبعد كده 2 حشو، 1 2 سلسلة فوق العمود الساقط وبسيبه، وبروح اشتغل بعد منه 1 2 سلسلة، هسيب فراغ واشتغل بقى زاوية مكونة من 2 حشو، سلسلة 2 حشو، 1 2، وبعد كده سلسلة 1 2، وبعد كده سلسلة، هسيب تحتها فراغ واروح اشتغل 1 2 حشو، وبعد كده سلسلة، هسيب تحتها العمود الساقط واروح لأول غرزة اشتغلتها واقفل بغرزة منزلقة، اسحب الخيط واخرج واسيب 10 سنتي، وبعد كده ببتدي ايه انضف الخيوط عندي، ابقى اقص وانضف الخيوط في الخلف. دي زي ما احنا شايفين وحدة الزهرة الافريقية بشكل سداسي بطريقة مختلفة شوية في السطر الاخير، وطريقة تشبيك جديدة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم، كمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس امرا، اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.